لو قلبك جامد اقعد واسمع، لو لوحدك اقفل الباب واقعد في الضلمة. لو بتحب الرعب الحقيقي خليك لآخر لحظة، ولو حسيت إن في حاجة بتتحرك جنبك ما تخافش، دي حاجة بسيطة مقارنة باللي جاي. دلوقتي هنحكي حكاية، مش أي حكاية، حكاية ممكن تغير كل حاجة أنت عارفها عن الليل والهدوء والنوم والكوابيس. يلا بينا نبدأ. لو بتحب ربنا اعمل لايك ومتابعة، ويلا بينا نبدأ. كنت ماشي في طريق ملوش آخر، طريق فاضي ما فيهوش عربيات ولا بشر ولا حتى صوت نملة، والدنيا كانت ساكتة لدرجة إني كنت سامع صوت قلبي وأنا ماشي لوحدي، مش عارف أنا رايح فين ولا ابتديت منين. الطريق ده كنت حاسس إني دخلت فيه من غير وعي، زي ما تكون اتسحبت جواه من غير ما تاخد بالك، وفجأة حسيت بخطوة ورايا، لكن لما ببص مفيش حد. كل مرة أسمع الخطوة، كل ما ألف مفيش حاجة، والهوا بدأ يعلى والشارع بدأ يضيق، وبيوت طالعة على الجنبين ملهاش شبابيك ولا أبواب ولا حتى ناس، وكأن كل حاجة بتتفرج عليا من بعيد وأنا مش شايفها. وكملت ماشي لحد ما وصلت لباب حديد ضخم كبير قوي، ما يتفتحش غير لما تمد إيدك وتلمسه. وأول ما عملت كده الباب فتح لوحده، وبصوت تقيل قوي، زي ما يكون في حاجة تقيلة بتتحرك ورا الباب، والدنيا من جواه كانت سودة سودة، مش شايف حتى ايديا. ولما دخلت النور اختفى من ورايا، والباب قفل لوحده، والبرد مسك فيا، والمكان بقى ريحته غريبة، ريحة تراب مع حاجة عاملة زي الدم القديم. وانا ماشي لقيت حيطة مكتوب عليها بخط كبير: احنا كنا هنا ولسه موجودين. والكتابة كانت بتلمع كأنها مكتوبة بحاجة مش طبيعية. ومن غير ما أفكر لقيت رجلي بتتحرك لوحدها، وكأني مش أنا اللي بتحكم في جسمي. وحسيت بصوت بيتنفس جنبي، الصوت كان تقيل ومن غير ملامح، وشه في ظهري، مش شايفه بس حاسس بيه، بيقرب عليا وأنا واقف في مكاني، مش قادر أتحرك ولا صرخ ولا حتى أقرأ حاجة. وفجأة لقيت نور بسيط بيظهر من بعيد من فتحة صغيرة، زي ما تكون طاقة أو شباك قديم. ورحت ناحية النور وقلبي بيخبط جامد، كل ما قرب النور يقل، كل ما خاف أكتر. كل ما حاول أرجع ألاقي رجلي مش بتتحرك، وكأني مربط بس مش شايف حاجة مربطاني. لحد ما وصلت للطاقة وبصيت منها لقيت شارع شبه اللي كنت فيه من شوية، بس كان فيه ناس كتير واقفة ساكتة وعينيهم كلها عليا. وكان فيه حد واقف قدامهم ظهره ليا، ماسك عصاية طويلة وبيقول كلام غريب مش مفهوم ولا بلغة أعرفها. وكل ما كان يتكلم كلهم يهزوا راسهم، وكلهم نفس الشكل، نفس الطول، نفس اللبس، ووشهم مش باين، كلهم وشوشهم ملفوفة بقماش سودة. وفجأة اللي ماسك العصاية لف ناحيتي وبصلي من غير عينين، وشه ما كانش فيه ملامح خالص، بس عرفت إنه بيبصلي. وسمعته بيقول: تعالى دورك جه. وورايا الباب الحديد فتح لوحده تاني، والصوت بقى قريب أكتر، والنفس بقى سخن ومليان ريحة موت. وفجأة النور اتقفل، وبقيت لوحدي في ضلمة مفيهاش آخر. ولما صحيت لقيت نفسي في أوضتي، بس في حاجة مختلفة، في ورقة جنب سريري مكتوب فيها: احنا كنا هناك ومستنيينك تيجي تاني. ومن يومها وانا كل ليلة لما بنام برجع لنفس المكان، وبلف في نفس الطريق، ودايما في نفس الخطوات، ورايا وفي نفس الريحة، وفي نفس الجملة بتتقال على الحيطة: واحنا كنا هنا ولسه موجودين. ومش عارف انا عايش ولا لأ، ومش عارف هصحى تاني ولا هكمل في المكان ده، بس كل اللي عارفه اني خلاص ما بقتش لوحدي، وان في حاجة ماشية معايا في كل حتة بروحها وبتتنفس جنبي، وانا ساكت وسايبها تقرب اكتر واكتر لحد ما تبقى جوايا. وكل يوم بيعدي عليا بحس ان العالم الحقيقي اللي كنت عايش فيه ما بقاش حقيقي، وان المكان التاني اللي بروح له وانا نايم بقى هو الواقع، لان الاحداث بقت بتكمل من اخر مرة، كأن المكان ده ليه وقت بيجري وانا مربوط بيه،
كأنه بيتنفس وجودي، وكل ما بعد عنه بالليل يسحدني غصب عني ويرجعني، وأنا مش قادر أقاوم. وكل مرة بيكون الطريق أيق وأطول، والبيوت بقت بتبصلي، والحيطان بقت بتهمس بصوت مش مفهوم، وكأنها بتقول اسمي. وكل ما امشي اسمع حد بينده عليه من جوه البيوت، صوت ست كبيرة بتعيط بصوت تخين، وطفل صغير بيضحك ضحكة مش ضحكة عيل خالص، كأنها ضحكة حد بيستهزئ بيا. وناس بتمشي جنبي من غير وشوش ومن غير أرجل، صوتهم بس هو اللي بيعدي من جنبي. وأنا بقيت حافظ الخطوات بتاعتهم، وبقيت أعرف مين اللي ورايا ومين اللي مستني قدامي. بقيت حافظ ريحة المكان، وحافظ صوت الأرض وهي بتتحرك تحت رجلي، وحافظ الباب الحديد اللي بيتفتح لما أكون خلاص فقدت إحساسي بكل حاجة. وفي مرة من المرات وأنا جوه المكان ده لقيت ورقة في الأرض مكتوب عليها: لو فضلت تيجي كل يوم مش هتعرف ترجع. ولقيت دبابيس مرمية جنبها ودم ناشف جنب الحيطة. وساعتها سمعت صوت بيقول لي: إحنا مش بنأذي، إحنا بنحميك. ووش غريب طلعلي من وسط الحيطة من غير ما يكون له جسم، وش مش طبيعي، مليان عروق سودة، وعين واحدة بس بتتحرك يمين وشمال وهي بتبصلي. والوش بيقرب، وأنا رجلي متسمرة في الأرض، وقلبي بيضرب كأن حد بيخبط عليه من جواه، وعينيا مش قادرة تترمش. والهوا اتقطع، والدنيا بقت كأنك في قبر مليان تراب ناشف وفي ريحة حاجة محروقة. والوش قرب مني وهمسلي وقال لي: انت بقيت مننا دلوقتي ومفيش خروج تاني. ولف وشه وبص على الحيطة، ولقيت صورتي متعلقة فيها، والحيطة فتحت فجأة زي باب سري، ووراها كان في أوضة مليانة مرايات. بس المرايات كانت مش بتعكس صورتي، كانت بتعكس لحظات من حياتي، لحظات قديمة كنت ناسيها، ولحظات معرفش حصلت إمتى بس أنا كنت فيها. وكأني شفت مستقبلي، شفت لحظة موتي، وكنت واقف فيها بضحك وسط ناس مش